السلام عليكم، معكم الأخت كريمة. إلى هذه أول مرة تزوروا القناة، أدعوكم الاشتراك في القناة مع الضغط على زر الجرس ليصلكم الجديد يوميا إن شاء الله. اليوم جبت لكم مجموعة جديدة لخزانات التنظيم وكذلك صوالح أخرين، اكسسوارات بلاستيكية للحمام والمطبخ. بالنسبة لهاد السليلات كما راكم تلاحظوا، هادو خزانات خاصة بالخضار، هادو ما يديروا 120,000. بالنسبة للعنوان تاع المحل، العنوان الأول في باب الواد، كيما الشرطة تاع ال cinquième، والمحل الثاني متواجد في بوزريعة، كيما السوق تاع بوزريعة للخضر والفواكه. بالنسبة لهاد السليلات كما راكم تلاحظوا، ولا هاد الخزانات هادوما للتنظيم، نقدروا نديروا فيهم صوالح تاع البيرو وصوالح تاع les chambres. هادو يديروا 120,000. بالنسبة لهاد الكبيرة 120، تحت منها 80، والصغيرة 60. هادو كذلك 120,000. هنا كما راكم تلاحظوا الصور هذه واش راح ننظموا فيهم باش تاخذوا الفكرة. هذو كذلك تاع التنظيم، تاع تنظيم الاكسسوارات في الغرف النوم، وكذلك في الحمام 120,000 كذلك. هذو يديروا 70,000، وهادو يديروا الكبيرة 120 وتحت منها 80 وتحت منها 70. هادو كذلك للتنظيم، ديروا فيهم اكسسوارات المكياج وصوالح تاع البيرو كما راكم تلاحظوا هنايا الصور. هنا نظموا بها المكياج، وفي الصورة الثانية كما راكم تلاحظوا ينظموا فيها صوالح تاع مكتب. هذه كذلك تاع مكتب دير 140,000. هذه تاع الحمام، هذه دير 180,000. هادو ما كما راكم تلاحظوا يجوا بالحديد ومخدومين بواحد النوعية تاع القماش جي كيما ال bâche. هادو يديروا 450,000. بالنسبة هاد la commode تاع 4 قجور، كذلك من النوعية هذه شغل القماش دير 420. هاد الخزانة طويلة دير 480. هادو 450 تاع يجو 6. كما راكم تلاحظوا كاين احجام والوان مختلفة وحتى رسومات مختلفة. هذا اللي جاية طويلة دي 320. هذه الصغيرة اللي تحت هاد الطويلة، هذه دير 280. بالنسبة لهاد الخزانات البلاستيكية تاع 3 بيبان، هادوما يديروا 520. يجو كذلك فيهم عفسة باش نعلقوا فيهم الفوق، يجو فيهم les cintres، يعني نوعية رائعة. كاين مختلف الألوان، تجي كبيرة. هذه دير 420. وكما راكم تلاحظوا هذه من العلبة ما كاش اللي مفتوحة، هذه دير 600,000. هذه تاع الخضار دير 70,000. الخضار دير 120,000، نوعية جيدة. بالنسبة لهادو تاع المطبخ، هادو يديروا 500 وكاين تاع 400. هاد السيرية تاع الحمام هادو ديرو 240. كاين هاد الخزانات يديروا 420. هادوما كيما les tables de nuit، هادوما يديروا 220. كاين احجام والوان مختلفة، والكبار عليهم يديروا 280 والصغيرات دير 220. هذه دير 220. بالنسبة لهاد السيرية تاع الحمام دير 280، راهي مغلوقة في الكرتونة. كاين هاد العلب هادو كذلك يديروا 80,000، حجم كبير تاع خاص بالمطبخ. هاد الخزانات يديروا 400,000، وكاين تاع 580 وكاين تاع 420 على حسب الحجم وعلى حسب عدد تاع البيبان تاعهم. العلب هادو تاع الاومو الخاص ب machine à laver، هادو ما يديروا الكبار 70,000 والصغار يديروا 35,000. هادو علب تاع مطبخ يديروا 100 وكاين تاع 80. هاد السيرية تاع الحمام هذه دير 220 تاع بلاستيك، وهذه جاية كيما العظام، هذه دير 380. سلل هادوما تاع الخضر كاين 70 وكاين 80، وكاين هادوما خاص بالتوابل وورق المطبخ، هذا يديروا 120,000 يتعلقوا. هاد la série تاع الحمام دير 240,000. اذا كانت هذه هي مجموعة تاع نهار اليوم، نتمنى تكون نالت الاعجاب تاعكم، ولا عجبتكم ما تبخلوش علينا ب j'aime، بارطاجيو الفيديو وشاركوا به الاصدقاء تاعكم. راح نتلاقاو.